وبس. وهنا بدأت البداية مش النهاية، وبما إنها بداية نسمي بسم الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم عليه يا حبيبي يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم؟ وحشتوني كلكم. يا رب تكونوا بخير وسعادة وراحة بال ورزق حلال وتيسير أحوال. وقبل ما نبدأ الكلام نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام ونوحد الله ونقول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. وحشتوني جدا جدا جدا، وكل كلمات الشكر اللي في الدنيا كلها ما توفقوش حقه حقيقي. يعني أجمل وأحلى إخوات مش متابعين، أجمل وأجدع إخوات مش دعمين أجمل وأجدع إخواتي اللي في ظهري سندي، اللي لما جيت أميل لقيتهم حبايبي. شكرا لكل تفاعلكم وكومنتاتكم ولايكاتكم، شكرا ان انتم ما نسيتوش المشاهد، شكرا اني لسه في قلبكم ولسه في بالكم وما خرجتش من دعواتكم. ربنا يكبر خواطركم زي ما جبرتوا خاطري بكلمة حلوة بدعوة حلوة بنية صافية. يلا النهاردة هنبدأ حلقتنا، ولو اني متأخرة كتير في الرويال رامبر. اسمه ايه الرويال ايه والنبي ما انا عارفة، بتاع المصارعة ده. اخرت كتير على الرويال رامبر، ما لحقتش اللي اسمها ايه البطولات ولا الجولات دبليو. يلا اتكل بقى على الله. ولو ان انا اتاخرت على الرويال رامبل ما لحقتش كل الجولات في الدبليو اي. ما لحقتش كين وهو بينخور عيون اندرتيكر، ما لحقتش البيك شو وهو بيدوس على الريمستيريو. طبعا في ناس كتير مش فاهمه انا بقول ايه، ده اسماء مصارعين يا جماعه. انا بشبه التيوب كحلقات او جولات مصارعه، لازم يكون غالب ومغلوب، لازم يكون ضارب ومضروب، لازم يكون هارس ومهروس. ولكن ما كنتش احب ان يكون في ظالم ومظلوم، وخصوصا ما يكونوا اخوات. ولسه ياما هنشوف في الدنيا. طبعا انا اتاخرت كتير عليكم وعلى تحليلاتي للاحداث اللي بتحصل، لكن اخواتي زملائي قنوات النقد غطوا كل الاحداث. تحيه مني ليكم حبايب قلبي، ربنا ما يغيبكم عن الساحه ويسعد قلوبكم جميعا اخواتي وزملائي. ربنا يكبر خواطركم يا رب. انا بقى هكمل من اول ما انا بدات، يعني من اول ما انا شفت او من اول ما انا بدات تابعت من اول ايه، من اول الفيديو اللي عملت فيه الاخت زوزو، قالت ان هي رجعت الساحه بعد الاعتزال. وده الاعتزال المليوني. هي كل لما يعني بنقول عليها ايه، كل الواحد مش عايز يقول لما بتتزنق في مغرز، كل لما بتتضقر في مشكله ما تعرفش تخرج منها. المهم يعني خدوا المعنى انتوا بقى، المعنى ببطن الشعر. كل لما بتحتاس في موقف تقول لك خلاص انا معتزله، بعد طبعا ما يعني اتفضحت او انكشف ورقها للناس كلها، اللي متابعينها قبل متابعين غيرها. الناس كلها عرفت ان هي فعلا اللي كانت بتنخور على خراب عش اختها وبتنخور على خراب عيال اختها، وهي اللي كانت بتوحي عليهم، وهي اللي كانت بتخطط لهم، وهي اللي كانت مفبركه ليهم السكرينات، وهي اللي كانت بتشتريهم بالفلوس وبتقوي الناس عليهم. حتى لو ان السكرينه جات لها من باب الاخلاق، ما تديش للي بيبيعها لها دافع ان يفبرك اكتر. يعني حته سكرينه على تليفون دفعت فيها 8000 جنيه، مش ممكن الراجل ده يشجع اكتر ويعمل اكتر من سكرينات ويعمل بقى صور ويفبرك، وكل ده بسبب ايه؟ بسبب الفلوس اللي هي طمعت الراجل فيها، وهي علشان اغراض واهداف في دماغها يعني عملت اللي ربنا حرمه، ان هي تفضح ستر انسان. وما بالك كمان ان الانسان ده يكون بنت اختها. ده من ستر مسلم في الدنيا ستره الله يوم القيامة. ده من يعني ربنا قالك انصر اخاك ظالما او مظلوما، لكن هي كانت بتخرب
على عش اخواتها او اختها، وربنا يعينها على دماغها. المهم ما طولش عليكم في الاحداث، طبعا احنا كل ده خطيناه وعديناه. فقالت انا هعتزل، وكل الناس طبعا مش مصدقه الاعتزال لان ده الاعتزال المليوني. فبصيت لقيت عملت فيديو يا جماعه غريب عجيب مريب بعد كل التطورات اللي حصلت لها، بعد عربيه البوكس والحكومه اللي هي حكت عليها النهارده في فيديو القرص، وبعد يعني شافت مواقف صعبه. يعني ما ننكرش ان هي شافت مواقف صعبه، شافت خضه، شافت حكومه، عربيه حكومه، سرينه، مش عارف ايه، طلع بكل جبروت. الفيديو بتاع اللي رجعوني اخواتي، انهي اخوات؟ عايزه بس ارد يعني اسالك انهي اخوات؟ الاخوات اللي انت شايله لهم في قلبك كره، واول لما لقيتيهم هيدوسوا عليك ويواجهوكي بحقيقتك قلت لهم انتوا جلادين، انتوا مش متابعين، انتوا جلادين، شايله في قلبك منهم وشايفاهم وحشين، كنتش قادره تقولي لهم ولا قادره تواجهيهم لانك مستمره معاهم وبتشجعيهم على ان انت تفضلي جلاده مع الجلادين. النهارده بقوا اخواتك اللي رجعوك، انهي؟ ده غير ان انت اصلا مالكيش خير في اخواتك اللي من لحمك ومن دمك، هيبقى ليكي خير في اخواتك اللي عاملاهم اخواتك، اللي هم يا دوب متابعين، اللي يوم ما زهقوكي وضايقوكي بالكومنتات وواجهوكي بحقيقتك طلعتي شتمتيهم وعملتي عليهم لايفات ووصفتيهم ان هم جلادين مش متابعين. اخوات انا نفسي اشوف اللي رجعوكوا دول، هعمل عليهم فيديو من الاخر كده. ايه اللي خلاكم ترجعوها يا جماعه؟ المهم قالت لك ايه، هنبدا صفحه جديده وان احنا جينا متغيرين ومحدش يتكلم تاني على الطرف التاني اللي هي مين؟ اللي هي اختها. اول ما قالت الطرف التاني قلت الست دي عمرها ما هتبطل افتراء على اختها بجد. اللي بيبقى عايز يفتح صفحه جديده ده بيفتح صفحه جديده مع قلبه، بيفتح صفحه جديده مع اللي حواليه، بيورد دنيته، يعني بيشوف الدنيا كلها بامبي. اختي وحبيبتي كفايه يا جماعه، مش عايزين اذى، مش عايزين وجع قلب، مش عايزين نشوف شغلنا، عايزين نشوف محتوانا، عايزين ناكل عيش بالحلال، لكن محدش يتكلم على الطرف التاني. وكمان قنواتك اللي انت مأجراهم وبتدفعي لهم، وده طبعا من بقهم هم اللي بيعترفوا بكل الكلام دوت، وقالوا ان انت بتبقي قافله، لسه قافله معاهم التليفون، لسه قايله لهم كذا، لسه مش عارف ايه، وفيوزات كتير ظهرت. مش عايزين نجدد بقى. لسه شغالين في الذبح في اختك وفي عيال اختك وافترى عليهم وقله ادب. ف مش هتتغير الست دي، مش هتتغير. نروح بقى كمان للفيديو اللي عملته بتاع العمره بتاع اختها، اللي هي راحت تفاجئ اختها. عايزه اقول لكم يا جماعه، اللي عمل الباسبوردات ودخل في الاجراءات فاهم كويس هو بيقول ايه. يعني ايه؟ يعني انا ما ينفعش اروح افاجئ اختي واقول لها ميعاد السفر يوم كذا الا لما تكون عملت الباسبور، ولا هي عملت الباسبور لاختها. ما ينفعش ان هي تروح الجوازات تعمل باسبور لاختها والبنت اختها، لازم صاحب الشأن نفسه هو اللي يعمل الباسبور. غير كده هي بتقول وعد ببقها طبها قصدي، وقالت السفر يوم 18/11، معنى كده اني حجزت في الشركه. حجزت ازاي من غير تأشيرة؟ اصل هي ممكن ترد تقول لكم ايه، انا قلت لهم وهم هيطلعوا الباسبور. طب ما انت قلت ميعاد السفر يا زكيه، قلت ميعاد السفر 18/11، معناه ان انت حجزتي ازاي من غير باسبور؟ التأشيرة جاتلك ازاي؟ ويبقى هم عارفين كل حاجة. ما هو الباسبور يتعمل، السفر يتحدد، لكن ما ينفعش تروحي تقولي لهم هتسافروا يوم كذا والباسبور ما اتعملش. يعني كده ما تقوليش ان هم ما يعرفوش، هم عارفين كل حاجة وماشيين معاكي في الاجراءات، الا اذا من دلوقتي اليوم 18 هيكون في سفر، هيكون في اجراءات، هيكون في اعدادات. طيب يا ام صرم ايش عجب دلوقتي اما انت بتقولي ان التأشيرة والسفر انت عارفة بيهم من يوم فرح ابنك؟ ده كلام، الكلام ده بقاله حوالي شهرين. موضوع فرح ابنها بقاله شهرين، اللي جد دلوقتي فجأة يلا قومي يا حنان حضري شنطك وحضري حاجتك، يلا هتسافري انت وبنتك.
يعني انا مش عارفه. طب انت ما حسبتيش مثلا ان ممكن بنتها تقول لك لا ما سيبش عيالي في مدرسه، اصلي ده في مدرسه والبنت تعبانه، وده والبنت الصغير اللي على ايديها. حسبتي الكل ده خلاص يلا هتسافروا، فكن فيكون الامر والقدره جه يلا عشان تروحوا بقى تروحوا بقى ها مش عايزين يعني نقول ايه اللي هيحصل، ولو ان احنا عارفين اللي هيحصل ومتأكدين من اللي هيحصل وعارفين اسباب السفر. هي مش عمرة، هي استنفاع من ورا العمرة، زي ما انت روحتي واستنفعتي من ورا العمرة وهربتي من ورا العمرة. هنشوف، ادينا قاعدين وبنتفرج. لكن انت ست كدابة، انت ست بسر. لقيت اختك حلميه رايحه العمره، قلت والنعمه لا نكد عليها عشتها، والنعمه اللي حرق لها الترند بتاعها. يلا بنتي حنان قومي، يلا بنتي علا قومي لمي انا بقول بنت لمي بنتي حتتين الجلابيتين اللي عندك وحضري الشنطتين ويلا طيري عليهم هما كمان. عشان يعني انا مش بتكلم على حرق ترند يا جماعه، انا مش بتكلم والله، انا بتكلم على الكذب نفسه، على الكذب نفسه. ان هي بتقول لكم ان اختها ما تعرفش حاجه ومع ذلك حددت ميعاد السفر. اختها ما تعرفش حاجه ومع ذلك تاشيره السفر وميعاد السفر جالها 18/11. يعني الكذب بيبق من كيعانها كده، من كيعانها. وبعدين التانية تقول لها لا احنا حاجه تانية يا زوزو. استني والنبي ده احنا ايه؟ بتقول لها انت حبيبتي ومش عارفه. لا انا ما بحبش اللي يحبنا، اصل اللي بيحبني بيقلب عليا. انت اللي قلبه يا زوزو، انت اللي بتقلبي يا حبيبتي على اللي بيحبوكي، انت اللي شايفه نفسك على اللي بيحبوكي، فاللي بيحبوكي بيروحوا دايسينك تحت رجلهم. ده اقل واجب معاكي يعني. ترد بقى البنت بنت اختها دي تقول لها لا صوابعك مش زي بعضها يا زوزو. فعلا صوابعك مش زي بعضها، ده انت هتخزوها خزو هيخرج من نافوخها يا لولو. يا لولو وزوزو منورين، يا توتو يا سوسو منورين. وبعدين يا زوزو مش كنتي بتقولي ما عنديش دعمين؟ انا ما عنديش دعمين، ما طلع عندك دعمين اهو وبيجيبوا عمرات. ها الدعمين اللي جابوا التكييفات، الدعمين اللي جابوا العربيات، الدعمين اللي هربوا الدولارات. ما طلع عندك دعمين اهو. متناقضه قوي وكدابه قوي وظالمه قوي بجد. اختصار الكلام، لما انتوا عارفه من فتره ان في عمره، مش عجب دلوقتي فجأة افتكرتي كده يلا يا حنونة العمرة. يلا مبروك عليك يا حنان العمرة، بس يا رب تكون عمرة مقبولة وعمرة صادقة من قلبك كده، انت وبنتك واختك. مبروك على الجميع. تعالوا بقى نتكلم على فيديو القرص اللي عملته الست زوزو. هي ومين؟ هي ومرات ابنها. كانت عاملة حبة قرص وبتقول لكم انتهت بالحكومة لما كانت شدتني. وتقول لكم في الفيديو ده احنا اخدنا قرار. شفتي يا حلميه؟ استنصحي بقى حلميه وفهم الليله بقى واللعبه شويه. احنا خدنا قرار ما نطلعش مرات ابننا على الساحه، وهو مش قرار، هو شرط وانتي لازم تنفذيه. للاسف حلميه لما طلعت وقالت احنا محطوط لنا شرط وهننفذه، نرمين ما تطلعش على الكاميرا تاني. هنا نعرف الفرق ما بين الصادق اللي بينقل الحدث بمصداقيه وما بيعرفش يلاوع ولا يمين ولا شمال، ويقول لك معلش في شرط محطوط لنا، البنت مش هتطلع تاني، والناس بتعذر وبتفهم. اما الملاوع اللي بيبقى محطوط له شرط ومحكوم على رقبته ما يطلعش بنت مرات ابنه ديت. فتقول لك لا اصل احنا خدنا قرار. لا يا حلوه، ما خدتش قرار، محطوط لك شرط وتمشي بيه. بس انت ست ملوعه وست لئيمه وست مش سالكه، عمرك ما هتتغيري يا زوزو. لو الدنيا كلها اتغيرت عمرك ما هتتغيري. تعالوا بقى تبعت الميكروباص بتاعتها عباسيه عباسيه عباسيه، زوزو حلوه زوزو حلوه زوزو حلوه، البنت الشخيره. في ناس دخلوا بيقولوا لي رايك ايه من الاحداث اللي دايره حوالين شخيره؟ رايي يا حبايبي اللي بيسعى في اذيه الناس ينتظر يوم يتأذي والناس تفرح في اذيته. من الاخر كده الست دي قعدت على كنبه انتريه وثبت عرض حلميه وعيالها بما فيه الكفايه،
وجه اليوم اللي ربنا يقرص ودانها ويقول لها دين تدين، واللي عملتيه في الناس هيتعمل فيكي. مع بقى ايه الفرق؟ ان اللي انت عملتيه كان كذب وتبلي، لكن اللي اتعمل فيكي كان حقيقي. انت فعلا كنت بتروحي عند الناس وبتوطي وتفلقسي وتحلحسي وحركات كده مش طبيعيه، لكن الحمد لله احنا ما شفناش من الست اللي كنت بتسبي في عرضها اي لون من الالوان اللي انت بتتلوني بيها. فهنا نقف ونرفع تعظيم سلام من غير كلام للي اتبلتي عليهم وسكتوا وفوضوا امرهم لله وجالهم حقهم من عند الله. دين تدين. اصحي وفوقي. الصبر في الاعراض مش سهل، وربنا بيسامح في كل حاجه الا حقوق العباد. هتاخدي حقك في الدنيا وهتاخديه ازيد في الاخره، وهتقفي على باب جنته وعلى باب رحمته. ربنا هيسال فلان مسامحه؟ هيتقال لا. هتفضلي واقفه متعلقه على باب جهنم، لا طايله رحمه ولا طايله سماح. سماح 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 مشوها سماح. حبايبي تعالوا للفيديو اللي كله طاقه ايجابيه بتاع خالتكم حلميه، الفيديو الجميل اللي عملته بالست باسوردات ورايحه العمره، والف بركه عليكي يا خاله حلميه. لما نوت على العمره واهداء من ريحانه، ربنا يكبر خاطرك يا ريحانه ويفرح قلبك ويوعدك باللي يطلعك من اي حاجه وحشه ويرفع من معنوياتك ويحل دنيتك ويكفيكي شر المستخبي وشر ولاد الحرام. زي ما انت رفعتي من معنويه الست اللي كانت مقهوره وتعبانه، هيقعده لك يا ريحانه. والله الخير بيقعد والشر كمان بيقعد. المهم الست اول ما نوت طلعت البازور دول. هنا بقى نسكت قليلا. لما انت يا بنتي يا زوزو العمره جايالك من ايام فرح عبد المجيد، محمد عبد المجيد دوت ولا مين؟ محمد عبد الحميد ابنك ده. لسه فاكره دلوقتي تقولي لاختك يلا في عمره؟ ده بقى اللي يدل على ان الست دي اول لما لقيت حلميه طالعه صرمها دلدل منها وقالت لك لا يلا احنا كمان نطلع حنونه. ما هي مش هتقدر تطلع. ليه؟ عشان السعوديين منتظرينها هناك، في بينهم وبين بعض حساب بعقاب، حساب الجلد، حساب اللي اتأدبها، حساب الغلط في السعوديين واهل السعوديه، حساب كبير قوي بينها وبينهم. فهي مش هتقدر تطلع يا ولاد. فالمهم بقى ايه، حلميه طبعا عملت لنا فيديو حلو. عايزه اقول لك يا ريت تبقي عامله حسابك في لبس احرام للواد الصغير زين، علشان هتتحسب له عمره على فكره تقريبا. يعني اعرف لان انا لما كنت في العمره كنت بشوف بيبيهات لابسين لبس العمره وبيحرموا مع اهاليهم. ان شاء الله تتحسب له عمره، والف الف مبروك وعمره مقبوله باذن الله. خدي بالك يا خاله الطاقيه بتبطل الاحرام. انا شايفاكي بتشتري الطواقي بتبطل الاحرام. من محرمات الاحرام الطواقي. ربنا يقبلها منك ويكتبها لنا تاني وتالت ومرات عديدة احنا وكل اللي بيسمعونا. يكتبها لكل مشتاق يا رب، يطبطب على قلوبكم ويكبر خواطركم. لو وصلت لحد هنا عايزة اقول لكم بحبكم يا احلى واغلى اخوات في الدنيا. يا رب يكون الفيديو عجبكم وكان رايق وعرفت اعمله لان انا يعني فاهمين سايبه المجال بقالي كتير، فبحاول ان انا ارجعه تاني. بحبكم كلكم في الله، وسلام عليكم ورحمه الله.